السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تاويل داري مع فاتحة. اليوم ان شاء الله نشارك معكم طرز جديد، طرز العقدة. تبعوا معايا المراحل بشوية بشوية. كنحتاجوا الصابره مبرومه، كنحتاجوا الصابره مبرومه على 8 الشعرات، ليبره عادية ديال الخيط ومرمى وتوب. طرز العقدة راه زوين، كيدار في الجلالب، يدار في القفاطان، حتى لو بغيتي دير شي بيجامه ديال الدار. بسم الله على بركة الله. فرجه ممتعة، ما تنسوناش من التعليق، partage شي. الثوب شوية قاصح، الا كان الثوب تاع الجلالبه تيجي زوين ورطب. هذا حنا بغينا نديرو غير الشونتيون. بالنسبة لهاد الخدمة راه كتخدم حتى بال DMC، ولكن يكون خيوط مضوبلين. هاد الخدمة هادي كتخدم بخيط غليظ، سواء صابره، DMC، la laine، خيط ديال الصوف. المهم تيتخدم بخيط غليظ باش يبانوا هاد العقيدات زوينين. متزيروش بزاف. راه ما تخدميش عشوائية، ضروري ترسمي، ديري شي رشيمه زوينة وتبعي عليها. تيجيو زوينين ما شاء الله، وحتى المنظر ديالهم زوين والخدمة ديالهم سهلة. انا بعدا تعجبني هاد العقيدات، تعجبوني مخيرين. وسهلة، الطريقة ديالها سهلة، بغيت تطلع في ساعة. تنسوناش من التعاليق ومن اللايكات، ديروا j'aime، ديروا partage. انتم البنات هاد القنيته هادي ضروري تجي فيها عقده باش تجي الخدمة مقاده، لان الا جات simple ما كتجي زوينة، ضروري عقده شوية. هاد الشيء راه كيبغي الخاطر حيت شوية الخيط غليظ. انا دايرها هنا وغنوريكم واحدة اخرى ثاني راني دايرها فيها، ضروري تجي عقده. ها نعم هي عقيدة. غادي نرجعو، كاينه هاد الاخرى حتى هي راه دايرة فيها عقده، ها هي شتيها جات في القنت، عقيدة خيره زوينة. ردوا البال تاني ملي تبغوا تخدموا الجهة الاخرى، ردوا البال الطريقة ديال الخدمة كيف دايرة ملي تبغوا تهبطوا. هو الخيط هبطناه لتحت. خرجت تقريبا تحت من هادي. خرجنا من وسط من هاد العقدة، شفتوها؟ ندوز هنا. صافي وتكمل. هانتوما الشكل النهائي ديالها. شفتوا؟ شوفوا القنات هادو، قنات ها هما، شفتوا ها هما عقيدات، جات العقدة في الاخر، حتى هادي جات عقده في الاخر، وهنا ضروري تكون عقده في الراس. نتمنى يعجبكم المحتوى ديال الفيديو، ديروا j'aime، ديروا اشتراك القناة باش يوصلكم كل جديد، وشكرا على المشاهدة.